لأنه هذا العمل صعب أن يتغدى أو أن يكون له طاقة. هي الزرادشتي حتى الإخوان بس قبل ما تجيبيني جاوبيني على الأسئلة. عندما عائلات تتلائم مع ما يعيشه المجتمع، وأيضا ممكن إنه النار إحنا يعني حسب ما وصل درجة لا النار عندنا نوع من الرموز. احنا وين ما نروح إذا نشوف قمر ونجمة أني نور ميسرة مشروع مساواة بكركوك. احنا سبق وسوينا عدة نشاطات، ونشاط اليوم هو بعنوان معا لبناء السلام، عبارة عن جلسة حوارية ومعرض لوحات وكذلك فرقة عزف ودبكات. الدبكات راح تكون عبارة عن لكل طوائف كركوك، الكراد وعرب، كردي وعربي وتركماني وسرياني. محور الجلسة لزيادة الثقافة، المعلومات والتعرف على بقية ديانات كركوك، من معرفة تفاصيل حتى تكون بصورة واضحة وتقوى أواصر المجتمع فيما بينه وبين الأديان والطوائف. هو راح تكون موجود ديانة الكراد الكراد وعرب التركمان، ديانة الكاكائية، الصابئية، المسيحيين والزردشتية. محور الحديث راح يدور حول الديانة بشكل عام، وعن تعريف على الديانة وكذلك على الرموز الدينية، حتى بقية المجتمع يعرفون على هاي التفاصيل وما تكون واضحة عندهم، وما تكون سبب مشاكل وسبب انتقادات وما سبب خطاب كراهية بسبب عدم معرفتهم شنو هو هذا الرمز وشنو أصله أو شنو ليش إحنا نرتديه. وكذلك المعرض اللوحات راح تكون على نفس الموضوع، عن المساواة، عن حرية المعتقد والدين، وعن السلام، الحرية على مجتمع كركوك وعلى طوائف الكراد وعرب التركمان، وكذلك على الرموز الدينية وتعريف على الأديان.